انا في stand تاع Diavendors، donc هذه machine الناس يعرفوها، mais واش هي الميزة تاعكم beaucoup plus؟ Alors الميزة تاعنا c'est que هاد la machine عندك 230 produits تحطهم لداخل، تقدر تموديفي les produits اللي حبيت، دير des clubs sandwich، دير des paninis، دير واش حبيت، وعندك les boissons. هادو هما الماشينات الكبار اللي نلقاوهم بزاف في les hôpitaux، نلقاوهم في les pompes à essence، نلقاوهم في les cliniques. وعندك هادي نجو ليها اللي فيها spécial pour الكافي و le thé والحليب، وهذه ماركة طليانيه، ماركة ايطاليه، وحنا نديرو البيع تاعها. ونجو هنايا الماشينات الصغار. شفتوا كيفاش راهو دانا نزربو، انا حبيت نشوف démonstration كيف تخرج القهوة ولا ماهيش معمره. لا لا، هادو راهم hors service، c'est pour l'exposition. وهادو هنايا الماشينات الصغار اللي تلقاوهم بزاف في les hôtels pour le self-service، pour le petit-déj. Donc فيها café court، cappuccino. عندك 12 sélections. عندك هذه الماشينه جديدة 2022، راح تشوفها معنا. Voilà، هذه الميزة تاعها digitale، en plus à grains. هي ترحي. هي ترحي. نفتح لك هاي ليك داخل زبير كيفاش جاية. عندك ال وين ترحي من هنايا الحليب en poudre وال chocolat en poudre، طب دير خدمتها. نشوفوها، نشربوا قهوه. Bien sûr، avec plaisir. تجربه على المباشر. على المباشر خويا العزيز. انا خايف تفضحك بصح الماشينه تاعك. لا لا. هاي ما مشات، هاي شعلت، نستناو يخرج المونو ياك ونخيرو. هاي زعما واش تقترح لي نشرب؟ Café long، café léger؟ انا ننصحك موكاتشينو بسير. مثلا واش نخيرو كيما قلت؟ انا ننصحك الاخ فاضل بموكاتشينو، عفسه حلوة وعفسه. تفضل. Voilà، طب هي راهي دير خدمتها منا من تحت. Voilà، دوك تبدا تهبط، هاي ترحي، راهي تهبط كاع الاخر تاعها. هاي ليك دوكا راهي تخدم لك في الموكاتشينو تاعك، هاي تخلط لك في الشوكولا، تخلط لك في الحليب وتخدم لك. وهي تمونسيوني لك واش خيرت. Bien sûr، واش خيرت، وكي توجد تقول لك la commande ديالك راهي واجدة، la commande تاعك elle est prête باش ترفدها. Voilà، votre sélection est prête، merci. القهوة تاع زبير فاضل حاضره. تجي مسكره هذه، تما تجي حلوة، تحب تزيد لها زيد لها. واللي ما يحبش السكر؟ هي تجي شوية مسكره، وكاين تخير هنا هما كاع يجوا sans sucre، mais هذا الموكاتشينو spécialement c'est جايب شوكولا. السلام عليكم. وعليكم السلام، مرحبا بك. رانا في Horeca 2022 في Safex، بصح واش من stand exact؟ في stand تاع Diavendors، les machines à café. Bon، حنا on est spécialisés في les machines à café، les distributeurs à café، وفي l'hôtellerie و les distributeurs automatiques. نقول لكم هذا ال produit c'est un produit italien، وعندكم la garantie un an، le service après-vente. رانا في دراريا، نقول لكم مرحبا بكم. الجميع واحد عنده اوتيل ولا عنده n'importe quel investissement راهو فيه ويسحق ال domaine تاع القهوة ولا ال domaine تاع les produits اللي كنتو تشوفوهم في les machines اللي وراهم لكم قبيلة، نقول لكم مرحبا بكم. ويخلي لكم بعد زبير les informations ديالنا، و n'importe عفسه اتصلوا بنا ومرحبا بكم ونحن في خدمتكم.